أمير كرارة واحد من أنجح الممثلين في مصر في السنين الأخيرة. نجاح كبير حققه أمير في الكام سنة اللي فاتوا، بس نجاح أمير مجاش بالساهل، ده جه بعد تعب ومعاناة. عشان كده احنا في فيديو النهاردة هنغوص في مشوار أمير كرارة وأسراره وليه كان هيعتزل التمثيل. كل ده وأكتر هتعرفوه، بس يا ريت يا صاحبي قبل ما أبدأ أستأذنك بس تجهز كوباية الشاي عشان المشخصاتي هيبدأ الحكاية. الحكاية بتبتدي يوم 10 أكتوبر 1977 لما بيتولد أمير كرارة. على عكس معظم الممثلين، حدوتة أمير مع التمثيل كانت مختلفة شوية. أمير في البداية كان بيعمل إعلانات، وأكيد وأنت صغير شفتله إعلانات كتير في التلفزيون. أمير بداية مشواره بالظبط عاملة زي بداية أحمد هارون. بعد ما بينجح أمير في الإعلانات بتكون خطوته الجاية البرامج. في سنة 2002 بيعرض عليه طارق نور إنه يقدم برنامج ستار ميكر، والبرنامج ده كانت كل البيوت المصرية بتتفرج عليه. وفي نفس السنة جات البداية الحقيقية لأمير في عالم التمثيل، لما بيشارك في أول سيت كوم مصري شباب أونلاين، اللي هو كان محاكاة مصرية لمسلسل فريندز الأمريكي. وأنا بصراحة مش هخاف من المجتمع، كفاية خوف بقى يا جماعة، شباب أونلاين أحلى من فريندز بكتير. وأمير كرارة دوره كان لافت جدا في السيت كوم، وكانت خفة دمه حاضرة بقوة. عشان كده بالنسبة لي دور فريد اللي قدمه أمير في شباب أونلاين من أحسن الأدوار اللي قدمها طول مسيرته. اللي فيه ناس كتير ما تعرفهوش عن أمير إنه كان كومبارس مجاميع في فيلم آيس كريم في جليم، وأكيد وأنت بتشوف الفيلم ده ما خدتش بالك منه. كمان أمير قدم مشهد صغير مع عادل إمام في فيلم هلو أمريكا، والمشهد ده وراه قصة كبيرة جدا حكاها أمير في برامج كتير. ذكر أمير إن طول المشهد ده ما كانش عارف يمثل ولا يتكلم قدام الكاميرا، بسبب تردده إنه واقف قدام الزعيم عادل إمام، وبسبب كده المخرج زعقله. والموقف ده أثر كتير في نفسية أمير. وفي سنة 2005 بيعمل أمير كرارة أشهر دور له في الألفية الأولى في السينما، أيوه زي ما قال عليه أحمد حلمي، الواد أبو جل في شعره اللي مبلط في الديسكو. دور أمير كرارة في زكي الشان كان فتحة خير عليه، ويمكن ده كان البداية الحقيقية لظهوره في السينما. وفي سنة 2007 بيشارك أمير في مسلسل لحظات حرجة بدور الدكتور عمرو. إذا كنت حبيت فريد في شباب أونلاين، فأنت مش هتعرف هتحب عمرو ولا هتكرهه، لأنه شخصية غريبة جدا ومركبة. واللي ما تعرفوش عن مسلسل لحظات حرجة إن هو أحسن مسلسل طبي في الدراما المصرية، لأ ده هو المسلسل الطبي الوحيد في الدراما المصرية اللي رصد لينا معاناة الدكاترة وقد إيه هي أصعب مهنة في العالم. لحظات حرجة استمر ل3 أجزاء، والمسلسل كان شهادة ميلاد كبيرة لأمير كرارة. تاني وانا عارف انه احتمال ضعيف، بس بص على اخوه. فكر. وفي 2007 أمير بيقدم بطولة جماعية في فيلم عمليات خاصة مع خالد سليم وتامر هجرس. الفيلم ده مش هتلاقيه بيتعرض غير على قناة روتانا سينما. وفي 2011 بقى بيبتسم الحظ الأمير أخيرا وبيشارك في مسلسل المواطن إكس. المسلسل ده حقق نجاح كبير جدا في رمضان، وكان هو البوابة لميلاد جيل جديد من النجوم في الدراما المصرية، منهم أمير كرارة ويوسف الشريف وعمرو يوسف. وفي سنة 2012 بيقدم أمير مسلسل طرف تالت. وخليني أقولك إن شخصية ميمي الرايق كانت أكتر شخصية بحبها في الأبطال التلاتة. ثلاثية طرف تالت نجحت جدا مع الجمهور. وفي السنين اللي بعد كده كمل أمير في الدراما وقعد يعمل مسلسلات. في سنة 2013 قدم أمير مسلسل تحت الأرض، وده كان أول بطولة مطلقة ليه. المسلسل منجحش قوي وقت عرضه، لأنه في الموسم ده اتعرض معاه أعمال مهمة جدا. وفي سنة 2014 أمير بيعمل مسلسل بيتعرض في الأوف سيزون اسمه أنا عشقت. أكيد أنت أول مرة تسمع عن المسلسل ده لأنه نادر العرض على القنوات المصرية، وده طبعا لأن المسلسل محققش نجاح كبير. وفي سنة 2015 بيقرر أمير إنه يستعيد أمجاد طرف تالت ويقدم شخصية شبيهة لشخصية ميمي الرايق في مسلسل حواري بوخارست. في ناس كتير شايفة تشابه كبير بين سيد بوخارست وميمي الرايق. مش بس كده، ده في ناس كتير بتعتبر حواري بوخارست جزء تاني من طرف تالت. وهنا التكرار نجح لأول مرة مع أمير، وكان حواري بوخارست من أنجح الأعمال الدرامية في الموسم ده. وفي سنة 2016 بيقدم أمير مسلسل الطبال، وللأسف المسلسل ما بيحققش أي نجاح. وهنا أمير أحبط جدا لدرجة إنه في الوقت ده قرر إنه يعتزل التمثيل. لكن كل حاجة اتغيرت لما اتعرض عليه مسلسل كلاب
كلبش. المسلسل كان عودة منعشة لأمير. المسلسل قدر يحقق نجاح كبير جدا في الشارع المصري، وشخصية سليم الأنصاري الناس كلها حبتها. سليم الأنصاري بالنسبة ليا في قوته وهيبته عامل زي عنترة بن شداد وأبو زيد الهلالي وغيرهم من الأبطال الشعبيين. استمر نجاح كلبش ل3 مواسم، أقوى موسم فيهم طبعا كان الموسم الأول. وبسبب نجاحه في دور الضابط قدم أمير فيلم حرب كرموز اللي قدم فيه شخصية الضابط، والفيلم حقق إيرادات عالية جدا في شباك التذاكر. وفي 2020 بيكرر أمير شخصية الضابط، بس المرة دي بيقدمها بشكل مختلف شوية عن كلبش وحرب كرموز، لما بنشوفه بيجسد السيرة الذاتية للبطل أحمد المنسي. وفي السنين اللي بعد كده بيقدم أمير أعمال فاشلة زي نسل الأغراب أو نسل الضحك زي ما أنا بسميه. أنا بعتبر المسلسل ده كوميدي. وكمان قدم مسلسل اسمه العائدون وبيت الرفاعي وسوق الكانتو. نظرية التكرار نجحت مع أمير لما قدم دور الضابط 3 مرات في كلبش وحرب كرموز والاختيار. انت يمكن تقول انه له أعمال ناجحة في السينما زي البطل والشاطر. الأعمال الحالية لأمير كرارة مش ناجحة زي الأعمال القديمة اللي أنا ذكرتهم دلوقتي. باختصار دول كانوا أنجح 3 أعمال لأمير كرارة. نظرية التكرار زي ما نجحت مع أمير كرارة نجحت كمان مع نجوم هوليوود زي جيسون ستيسم وفين ديزل. الناس دي بتكرر نفس الشخصية وكمان بنفس طريقة الكلام ونفس الشكل في أعمالهم. لو وصلتوا لحد هنا يبقى اكيد الفيديو عجبكم، فياريت ما تنسونيش بلايك واشتراك في القناة، وياريت كمان تفعلوا زر الاشعارات عشان يوصلكم كل جديد. على العهد يا رجاله وزي ما اتفقنا الضيف يبقى افرولي. لا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك واشتركوا في قناة المشخصاتي عشان تشوفوا كل جديد المشخصاتي.